السلام عليكم ورحمة الله خوتي الموالي، فيديو جديد. المهم هذيك الزويجة هي بدات كتدخل في العش. المهم حطيت ليها التبن وداك العش ديالها العواد وداك الشيء، لقيتهم كيدخلوا في العش. المهم هما كيجاوكم هاد الزويجة هادي هي اللي حطيت بها المسابقة، اللي ربحها بصحته. نصيفطها ليه فيما بغا نصيفطها ليه، ولكن شروط المسابقة هي تكون دير متابعة للقناة وتحط تعليق وما يحط لك حتى شي واحد j'aime، وتكون partager هاد الفيديو بالضبط، واللي ربحها بصحته نصيفطها ليه في الكار، خلص لي غير فلوس المركوب، ولا نصيفطها ليه ويخلص مع الكار هو يخلص فلوس المركوب. ايوا هادشي هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي لقيتهم داير commentaire وما حط لي حتى شي واحد j'aime، يسكريني وصيفطوا لي في الخاص. وبصحتك الزويجة، يلا سير دير في العش. المهم نعطيك تبيض عندك، والله يسهل على اي واحد. السلام عليكم.